10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. أهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات برنامج Standing Tall Without Heels اللي بنستضيف فيه فارسات رائعات من الكتاب نفسه، نتكلم معاهم شوية ونقرب ليهم أكتر. فارسات عندهم غاية، فارسات عندهم شغف، فارسات مشوا في طريقهم وكبر معاهم الهدف. والنهاردة احنا معاكم في حلقة جديدة من سلسلة حلقاتنا عن الكوتشنج وأسرار التغيير. وكعادتنا بنستضيف فارسة عندها غاية، والغاية أصبحت شغف، والشغف تحول معاها الهدف. فارستنا النهاردة اللي معانا فارسة من قارئات الكتاب وبرضه من محبيه الكتاب. طبعا كلنا عارفين الغذاء وإن له أنواع. فيه الغذاء اللي احنا بنعرفه ومتعودين عليه اللي هو غذاء الجسد، وفيه غذاء تاني بيكون خاص بالروح والقلوب، الحاجة اللي بتقربنا من ربنا أكتر وبتخلينا أحسن من جوه. وفيه غذاء العقول اللي بيكون بالقراءة والثقافة والوعي والكوتشنج. فارستنا اليوم حبت تجمع بين أكتر من نوع من الغذاء اللي بينفع الإنسان، نوع بينفع الجسد ونوع بينفع العقل. فيا ترى إيه حكايتها وإزاي جمعت بينهم، وإيه اللي خلاها تفكر في المجال ده تحديدا وبعد الكوتشنج؟ يا ترى إيه اللي اتغير وإزاي اتغير؟ وهنكون معاكم في رحلة التغيير. أنا رشا العجوز مؤلفة الكتاب دينا التميمي أحد فارسات الكتاب. جميل. فاستعدوا لحوار ملهم، حوار حقيقي، حوار بيغذي عقلنا وينمي وعينا، فنعرف ازاي نساعد نفسنا. اتشوقتم تتعرفوا على فارستنا ونقرب منها اكتر؟ جميل. يلا بينا نبدأ حوارنا ونبدأ رحلة التغيير. بنرحب بفارستنا اليوم معانا نجوى المدني. حياكم الله غاليتي، ومساء الصحة ومساء النشاط. يا أهلا وسهلا، مساء الورد والفل والياسمين. أهلا فيك يا رشو. أهلا فيكي يا نجوى، متحمسة جدا للقائنا اليوم. أنا جدا متحمسة. جميل. طيب نجوى، خلينا نتعرف على رحلتك ونعيش معاكي من التغذية العلاجية إلى تغذية العقول والكوتشنج. احكي لنا عن القفزة دي، إيه اللي حصل وهل في علاقة بينهم؟ فعليا أنا في البداية ما كنت شايفة هذه العلاقة صراحة. كنت تعرضت في حياتي الموقف من كم سنة، وحسيت بحيرة، حسيت إني ضايعة، حسيت إني محتاجة أتكلم مع أحد ممكن يكون فاهم الحياة أكتر. ما كنت عارفة فين أتجه. آه، وسبحان الله، الله حط في طريقي كوتش. بصراحة هي كوتش رائعة وجميلة جدا. حولت الإحساس الحيرة والقلق اللي كنت أعيشه أيام وأيام إلى شخص أكثر وعي، إيش يبغى، أكثر وضوح في رغباته. أم، وصلتني إلى بر أمان، أقدر أقوله طبعا بأسلوبها بطريقتها، بالكوتشنج يعني. خلال هذه الفترة اللي أنا كنت معاها فيها، كل مرة كنت أحس إني أنا أكثر وعي، أكثر نضج. بعد ما خلصنا الجلسات مع بعض، حسيت إني تحولت من شخصية لشخصية. في هذيك الفترة يعني زي اللي تحسي لمبة كده رنت في راسي، إيش هذا العالم، إيش هذا الكوتشنج. يعني هي كانت فعليا جالسة تسمعني أكتر من إنها تعطيني لا نصيحة، ولا تعطيني رأي خاص، ولا تحكم علي في أي رأي أنا أبغى أقوله. كانت مجرد إنها تسألني، والأسئلة كانت يعني كانت غريبة. كنت ماني متخيلة إنها تسألني كده سؤال أصلا. في مرات كتير كنت أحس إنه طب أنا بتكلم في ده الموضوع، أنت بتسأليني في ده الموضوع ليه؟ شوية شوية لقيت نفسي أنا فعلا محتاجة هذه الأسئلة إنها تدخل عقلي وأفكر فيها بشكل أعمق.
طبعا النتيجة هي اللي أكدت لي هذه النقطة، إنه لما أنا وصلت لمرحلة أحس بسلام من هذه الحيرة والقلق اللي كنت أعيشه. بعد فترة من السنين صار عندي شغف كثير إني أنا أقرأ، إني أستمع. أنا من الناس اللي كثير أسمع الأوديو بوك، البودكاستز وكده. فقعدت مع نفسي فترة وصرت أسمع ومن بودكاست لبودكاست، ومن أوديو بوك لأوديو بوك، وأستمتع في هذا السمع. حسيت في لحظة إني طب أنا ليش ما أكون كوتش؟ ليش مو أنا أستمتع في إني أنا لو وصلت لمرحلة يوم من الأيام من الحيرة، لأنه الحياة دائما up and down، أنا أكون موجودة وأعرف نفسي كيف أتعامل مع المواقف، بالإضافة إلى الأشخاص اللي كثير يلجؤوا لي، يعني سواء في مجال عملي، سواء من صديقات مقربات، سواء من أخواتي. أم، ألاحظ إنه كثير يجي يسألوني، يستفسروا. كنت دائما أعطي advices من رأيي الخاص، بس بعدين حسيت إنه لأ، هذه الطريقة كثير حتكون أنجح، لأنه الشخص بيطلع الشيء من جواته ومن رأيه الخاص. أم، اتعرفت على الكوريج، وكانت فرصة جميلة جدا. وسبحان الله كيف الإنسان يعني لما يكون القدر مسخر له، لأنه يوم ما أنا سجلت في الكوريج كانت آخر فرصة إنه أحد يدخل معاهم، وكانت بكرة أول محاضرة، وهم already لهم فترة طويلة مسوين إعلان عن الكوتشنج سيشنز والمودلز 1 و 2. فسبحان الله هذه الفرصة اللي أنا ما أقدر يعني أنساها، قديش إنها هي عميقة، غيرت في داخلي كثير. بالنسبة لما جيت لعالم التغذية العلاجية وبديت أشتغل في مجالي، وبدأوا الناس البيشنتس يجوني، كثير كيسز كنت أشوفها بمنظور إنه يمكن كنت أشوفها بمنظور تكاسل، إنه لازم أحفزهم، إنه لازم كذا. لكن لما تعلمت الكوتشنج اكتشفت إني أنا أقدر أتعمق أكثر مع البيشنت، أدخل معاه في حوارات أطول، أسئلة أكثر، إلين نفس البيشنت تحسيه بدأ يستوعب أشياء ثانية. يعني كثير ناس كانوا يجوني يعانوا من شرح عاطفي، أو بالعكس في ناس تكون وزنهم مرة قليل، عندهم برضو مشكلة أخرى إنهم ما هم قادرين يأكلوا بسبب القلق وبسبب التوتر، بسبب إنهم محتارين كيف يبدأوا يغيروا مم. حياتهم. مم. أثناء هذه الجلسات لما كل مرة كنت أزود وقت البيشنت عندي، يعني كنت مثلا أشوفه في نص ساعة، صرت أخليه 45 دقيقة إلى ساعة عشان أخذ وأبحر معه أكثر. اكتشفت إني قاعدة أستفيد من الكوتشنج في مجال التغذية العلاجية أكثر وأكثر. مم. البيشنت صار يرتاح، صار يكتشف إنه نفسه هو مو مشكلته الشرع في الأكل، كانت مو مشكلته إنه هو ما يبغى يمشي أو يسوي رياضة، فيطلع بنتائج أخرى ويكون جدا مبسوط. فهذه بالنسبة لي الحمد لله أعتبرها آم، يعني نقطة إيجابية جدا في عالم مجالي التغذية العلاجية. ممتاز ممتاز ما شاء الله. رائع طبعا ان انت تتعلمي شيء وتوظفيه في مجالك اللي انت بتشتغليه فعلا، وربطي ما بينهم لمصلحة المريض او لمصلحة الشخص اللي جاي حابب ان هو يعرف كيف يعالج نفسه عن طريق الغذاء. فلا ممتاز صراحة يعني. الحمد لله. فالحمد لله الحمد لله. طيب، وبناء على ده، هل يعني أكيد ليكي تعريف للكوتشنج، فأنا أحب أسمع منك تعريفك للكوتشنج. فرأيك يا نجوى، إيه هو الكوتشنج؟ أم، الكوتشنج هو حوار جدا جميل لطيف بين اثنين. يعني ما أقدر أقول إنه مثلا هو عميل وشخص آخر أبدا. لكن أقدر أقول إنه هو علاقة لطيفة بين اثنين، يبدأ بينهم حوار، الحوار ينتقل إلى أسئلة من الكوتش، أجوبة من الكوتشي، إلى أن يصل الكوتشي إلى مرحلة وعي أكبر في نفسه، في رغباته، في احتياجاته الخاصة.
آم، وتساعده أكثر في تطوير نفسه وذاته. هذا أجمل ما في الموضوع، إنه يكون الواحد داخل بشكل إنه هو ممكن يجي يتحاور ويتناقش نقاشات بسيطة، فجأة يلقى نفسه واصل بقناعاته إلى الرغبة اللي هو يبغاها. آم، الجميل طبعا في الكوتشنج كمان إنه الحوار هذا ما في جادجمنت، ما تقدر ما يعني الكوتش ما يجي يحكم على الشخص اللي قدامه، الكوتش ما يعطي أي آراء تخصه وتخص تجاربه أبدا. أم، فمهما كان العميل أو الشخص اللي قاعد معاه حيوصل لمرحلة يحس إنه هو سعيد، لأنه الشيء طالع ونابع من داخله، من عقليته، من تفكيره، من عقله الباطن. هذا أجمل ما في الموضوع، بقناعاته الخاصة. جميل. يعني نقدر نقول إن هي في رأيِك يا نجوى إن الcoaching رحلة سعيدة داخل وعي الإنسان عشان يقدر يوصل بيها لطريقة والأداة يطوّر بيها نَفْسه ومن غير ما يحس إنها مفروضة عليه من الخارج. مهم. صحيح. جميل. طيب وأنتِ بتدرسي الcoaching إيه أكتر حاجة مهم. لمست قلبِك؟ أكتر حاجة صراحة لمست قلبي إنه قد إيش في وعي في العالم، وقد إيش إنه الإنسان على قد ما يكبر ويقرأ ويسمع، قد إيش إنه هو يظل في علوم معينة وجميلة في الحياة لسه ما وصل لها. فهذه الأثناء أنا كنت يعني سعيدة جدا إني قاعدة أوصل لمرحلة من الوعي وتطوير النفس في مجال تاني يمكن ما هو معروف أصلا بالذات في المملكة العربية السعودية. فالاختلاف هذا لحاله كان عاجبني، كنت مبسوطة فيه، إنه شيء جديد جدا وكثير داخل أعماق الإنسان وعقليته. وهذه اللي كانت من الأشياء اللي كثير تلهمني، إنه كيف أفهم الناس، كيف الناس تفهم نفسها. يعني فكنت أثناء ما أدرس كنت جدا مستمتعة قد إيش إنه العلوم اللي وصل لها العالم والوعي اللي وصل له الناس كثير، إنه الحمد لله إنه قاعد يوصل لنا هذا العلم. يعني الحمد لله، شكرا على كوريتش على وجودها بصراحة. اللي فعلا يعني ساعدت، ترى هي ساعدت الناس إنه يتعلموا أشياء جديدة خارج بلادنا طبعا، في تطوير أكثر لعقلية الإنسان وفكره ووعيه. ما شاء الله فعلًا صحيح. يعني coach ليهم دور فعّال في إدخال الcoaching بشكل قوي في الهيئات والجهات الحكومية والهيئات والمؤسسات المختلفة، وأيضًا طبعًا على مستوى البشر والناس. ف وده يعني أنا ملاحظة من كلامِك إنِّك عمّالة تحكي عن فكر الإنسان والوعي، وحكيتِ برضه عن إنِّك كيف الناس أنتِ ساعدتيهم وبتساعديهم. فملاحظة إن ال3 قِيَم دُولة اللي هو السمو فكر الإنسان وزيادة وعيه عن نَفْسه ومساعدة الناس ظهروا في كلامِك وأنتِ بتحكي عن الcoaching وأنتِ بتحكي عن الحاجات اللي بتعمليها. فيا ترى إيه علاقتهم بالcoaching وإزاي ممكن تفعّلي القِيَم دي من خلاله؟ أنتِ كنجوى. آم، بصراحة هي كقيم داخلية سبحان الله، من ضمنها مساعدة الآخرين. يعني أنا كان كثير يأثر فيني لما تجيني أختي أو صديقة أو أي أحد عزيز علي متأثر أو محتار أو قاعد يتخبط ما بين أفكاره وما هو عارف يبدأ مثلا مشروعه أو يبدأ فكرة معينة أو يبدأ خطوة معينة. كانت كثير تضايقني إني أنا ودي أساعدهم. فلما أنا الآن صار عندي التولز هذه، القدرة، العلم في الكوتشنج، إن كيف أنا ممكن أجلس معاهم بطريقة مختلفة عن السابق. طبعا أول كنت ممكن أفكر معاهم، أدور حلول، أدور أفكار. الآن لا، صار عندي التولز اللي تخليني أساعد اللي قدامي أكتر إن هو يفكر ويتعمق ويطلع بنتائج جميلة. كمان شيء الجميل اللي أنا أحبه صراحة من داخل قلبي، اللي هو تطور الإنسان، إنه الإنسان ما يوقف على نقطة معينة. كثير يواجهوني أشخاص، لا إحنا كبرنا، الحياة علمتنا كثير، إحنا في وعي كافي. لا، العلم ما يوقف، التطور ما يوقف.
الإنسان لازم يرتقي بفكره ويتعلم أكثر. طبعا في مجال الكوتشنج لما الشخص يكون محتاج إلى أحد يجلس معاه ويسوي معاه كوتشنج، كون إنه هو يتكلم ويتعمق في أفكاره وكذا ويوصل لمرحلة من الوعي أكبر، أو تطلع من عقليته أفكار معينة هو ما كان مدرك لوجودها داخله، هذا الحال بحد ذاته تطور في داخل فكره، وهذا جدا جميل. يعني هدف آه، جميل إني لو وصلت له مع أي شخص أكون جلست معاه أو في جلسة كوتشنج. فالكوتشنج صراحة من الأشياء اللي كثير جميلة في تطوير الذات، كثير جميلة في رفع الوعي الشخصي والإنساني يعني. جميل جميل يا نجوى، فعلا أنا أتفق معاكي. فنجوى أنا استمتعت بالكلام معاكي، كلام جميل وملهم، وإن دل فيدل على عقل بيسمو بفكره أولا قبل ما يسمو بفكر الآخرين، وأكيد كلامك هيوصل لعقول مستمعينا برضه. وبكده نكون أنهينا فقرتنا الأولى، ويلا بينا على الفقرة اللي بنحبها ونستناها، فقرة لقطة من كتاب. نيجي بقى للفقرة الثانية، فقرة لقطة من كتاب، اللي هنتكلم فيها عن الكتاب والفارسات اللي فيه. وأحب أسلم الشهرة هنا كالعادة للينا التميمي. اتفضلي يا لينا، المايك معاك. شكرا رشا، وشكرا نجوى، استمتعت فعلا بالحوار الرائع والملهم. وخلينا ننتقل لفقرتنا الجاية ونتعرف على الكتاب أكثر مع نجوى. بداية نجوى، حابة أعرف منك، لما عرفتي عن كتاب رشا، إيش أول الأشياء اللي خطرت في بالك؟ فعليا أنا أولا صراحة تسمحي لي رشا، أنا أشكر الله سبحانه وتعالى اللي دائما يحط قدامنا ناس رائعين. رشا من الأشخاص اللي كثير ملهمة، كثير يعجبني فكرها، كثير يعجبني أسلوبها. لما شفت الكتاب طبعا يدوب شفت الجلد اللي برا يعني. اسم الكتاب خيالي عجبني إنه standing tall without heels. فعلا المرأة ممكن تكون شامخة جدا بفكرها، بوعيها، برقيها، من إنها تكون standing with the heels. يعني الفكرة مش بالهيلز أبدا، فكرة بالوعي وبالتغيير اللي تسويه في مجتمعها وفي نجاحاتها. فالكتاب من الجلدة يكفي إني أنا أكون جدا صراحة معجبة فيه. صحيح، أتفق معاكي تماما. تصفحتي الكتاب؟ هل you went through it, the different chapter اللي فيه؟ فعليا طبعا ما مداني إني أقرأ كل الكتاب، تصفحت شوية، قرأت لكذا فارسة ما شاء الله تبارك الله. هل عندك وكمان chapter معين مفضل؟ هو الكوتشنج صراحة هو الملهم أكثر حاليا، ما تدري ممكن بعد فترة يجي إلهام جديد. هل في شخصية معينة في الشابتر حق الكوتشنج شدت انتباهك؟ صراحة كثير ما شاء الله، ولكن let's say إنه وقفت عند ياسمين الباز. فارسة رائعة صراحة، وقرأت يعني عنها أشياء جميلة جدا في الكتاب. حلو، خلينا نوجه تحية أولا من هنا للكوتش ياسمين، ونبحث في قصتها شوية ونتعرف عليها أكثر. بالنسبة لقصة ياسمين، هي ذكرت إنه she always questioned if people really know how to employ their talents and potential to their best. أنتي برأيك كوتش نجوى، كيف الإنسان يقدر يوظف مواهبه في أبهى حلة أو في أحسن حالة؟ أولا حقول شغلة، أم، للأسف كثير ناس ما تعرف إن هم عندهم مواهب، وكثير يصادفني في الحياة أشخاص يحسوا بالملل، يشعروا بعدم فائدة وقتهم، أغلب وقتهم ممكن يكون على جوالاتهم بلا فائدة بصراحة. وهي تقول لك أنا ما أعرف وش شغفي، ما أعرف إيش الموهبة اللي أنا ممكن أكون ناجحة فيها.
فكرة إنه كل شخص لازم أصلا يبحث عن هذه الموهبة، وكل شخص في هذه الدنيا عنده تالنت معينة ومتميزة متفردة عن الآخرين. لو كل إنسان لقى هذا التالنت وبدأ يستثمرها حيعيش جدا سعيد ومبسوط. بالإضافة إنه ممكن كثير ناس تبدأ موهبة معينة ولا تالنت معين في حياتهم، أو رغبة في إنهم يوصلوا إلى حاجة معينة، وبس تصير عندهم عقبات خلاص يوقف كل شيء. فطبعا من رأيي وأنا رأيي جدا مشابه لرأي ياسمين، يمكن عشان كذا شدتني ياسمين، إنه الإنسان ما يوقف. المفروض إنه ما يوقف يبحث عن الشغف اللي هو يبغاه واللي متمني يوصل له. أم، لأنه هذا الشيء اللي يعني يسبب الاستمرارية، يعطي سعادة للنفس، يحقق للإنسان آم، أهدافه كشخص موجود على هذه الأرض. يعني كلنا موجودين على هذه الأرض بأهداف معينة، يعني ما جينا عبث. كون إنك تكون لك بصمة على هذه الأرض، سواء بشكل يعني في ناس مثلا بصمتهم في الأرض تكون مادية، يعني تكون متبرعين، أشخاص يحتضنوا الفقراء. في ناس لا، عندهم العطاء يعني، والبصمة اللي في الأرض تكون بالعقل زي العلوم وزي غيرها. لما تطور نفسك في شيء معين وبعدين ينتشر بين الناس ويصير لك فضل بين الناس تذكر فيه على هذه الأرض. فالإنسان ما يوقف لا على العقبات لما تجيه، لا إنه يتكاسل عن هذه الرغبة. كل إنسان لو لقى شغفه فعلا حيكون جدا سعيد. أتفق معك تماماً. بالنسبة لفقرة الchallenge عند كوتش ياسمين، قالت she also faced the challenge of gender discrimination and being judged for her young age. People looked at her thinking that she is a young woman who is not qualified to lead. أنا هنا أحب ألعب لعبة الأدوار وأقول لك، لو أنتي كنتي الكوتش حقت ياسمين، أو جاكي شخص من نفس المشكلة يواجه judgment أو يواجه مشكلة إنه هو ينحط في إطار جنسية أو عمر أو حتى الجنس، فإيش حتقولي لهم؟ إيش حتوجهي لهم؟ رأيي الشخصي صراحة إنه فأي شخص يجي يقلل من شأن الشخص الآخر، أنا متأكدة إنه هو يرى في هذا الشخص شيء جميل أو موهبة جميلة هو ما هو قادر يحصل عليها. فبالتالي قاعد يعني يقلل من الشأن الأشخاص، سواء بالنوع الجنس، سواء بالجنسية، سواء باللون البشرة، سواء العمر. أي حاجة ممكن تطرأ عليه، إنه أنت صغير إيش عرفك، ولا أنت بنت إيش عرفك، ولا أنت whatever. فأنا أشوف إنه هذه الأشياء المحبطة هي مفروض تكون زي البنزين للشخص، بالعكس تخليه دافع أكبر بأنه يواصل ويستمر، طالما أنه هو متأكد أنه اللي قاعد يسويه لا يمس أخلاقياته ولا يأثر على سمعته، ولا يأثر، بالعكس إنما هو يزيده نجاح بين الناس. صحيح، أتفق ما معك مفروض صراحة. أنه يتراخي. أيوة، مو مفروض أنه يتراخي أو يخاف أو يكسل أو whatever. وجهة نظر حلوة صراحة، يعني فعلا أنا ما فكرت في هذا الموضوع من قبل، يعني كنت أتخيلها من أشياء ثانية ومن منطلق ثاني، بس فعلا كلامك صحيح. تمام. أتقل الفقرة اللي بعدها اللي هي تكلمت فيها كوتش ياسمين على ال impactful incident أو الحوادث اللي تعرضت لها في مسيرتها، وقالت في النهاية it means you have another chance to learn and develop, she said. هي بتشوف إنه الأخطاء أو falling in mistakes هي فرصة للتعلم. أنتي إيش تشوفيها؟ أتفق جدا معها. الفرصة كل يوم تجينا، كل لحظة ممكن تجينا فيها فرصة جميلة في حياتنا،
ممكن نعيشها، ممكن نطور فيها أنفسنا، ممكن إننا نعيشها بسعادة أكبر، فسواء مع أنفسنا أو مع الآخرين. ف يعني ما في شيء يوقفنا، الإنسان المفروض ما يتوقف، حتى لو صار في عقبات صارت ممكن أحيانا تكون العقبات ترى شيء جميل، يعني ممكن تكون عقبة لأنه والله أنا عندي شغف معين، بس أنا جاتني وظيفة أخذت مني نص الوقت، يظل هناك في شغف لو حققتيه في يوم واحد في الأسبوع، حاولتِ تطوّري في نفسِك، أحسن كثير من إنِّك أنتِ فقط تصيري عايشة عشان الحياة ماشية زي كذا، إنه أوه لازم وظيفتي، أولادي، بيتي، لأ، اعملي لنفسِك شيء، لنفسِك لها حق إنِّك أنتِ تطوّري من نفسِك أو تعيشي هذه الفرصة، وإنِّك تحققي هدفِك حتى لو جاك عقبات كثير، العقبات بالعكس هي المفروض إنها تقوي الإنسان لأنها تخلّيه يعني يتعلّم أكثر إنه هذه العقبة ممكن تأثّر عليَّ كده، بس أنا ممكن أحلّها بطريقة أخرى. الفرص كتير وكل يوم فرصة، وكل يوم نقدر نبني حاجة جديدة في يومنا تخلّينا أكثر شغف وسعادة. أتفق معاكِ كمان جدًا، وخصوصًا إحنا نشتغل في تربية أولاد، في تحصيل درجة علمية، في وصول إلى منصب معين، وننشغل فيها عن الأشياء الجانبية اللي هي ممكن تملأ حياتنا بعد عمر معين، أو تملأ حياتنا بعد التقاعد، أو بعد ما يكبروا الأولاد، أو بعد شيء معين نوصل له، وندخل في مشكلة الفراغ والملل. فهذا شيء جدًا مهم إنه الشخص يعرف موهبته، يعرف ينميها، يعرف الفرص متى ياخذها. وأشكرك جدًا كوتش نجوى، كان حواري معاكِ جدًا ممتع. حبيبتي الشكر لكِ، شكرًا على الأسئلة الجميلة، الله وشكرًا يسعدك. على وجودِك معنا اليوم. الله يسعدك. نرجع لِك يا رشا. يسعدك. شكرًا لينا، كان حوار رائع، وشكرًا نجوى على كلامِك الطيب اللي حكيتيه عني في الأول، و وحبيت كلامِك عن الكتاب ورأيِك في العنوان وتأثيره، وكمان حبيت حديثكم عن كيف إن الواحد ممكن يوظّف مواهبه وإمكانياته، ويقدر يعبّر عن نفسه من غير ما يخلّي تصنيفات الناس تحطّه في قالب مش قالبه. وحبيت كمان اختيارِك صحيح. لقصة ياسمين الباز ورأيِك فيها وأثرها عليكِ. وإن ياسمين حقيقةً من الشخصيات المؤثرة اللي دايمًا بتدوّر عن إزاي توظّف مواهبها وإمكانياتها بأحسن طريقة ممكنة، ولسه من قريب كمان معلنة عن مدرستها لتعليم الخطابة العامة للفئات العمرية المختلفة، فأحب برضه ما أحيي شاء ياسمين الله. من هنا وأقول لها برافو عليكِ، وإن شاء الله تكون معانا ضيفة في حلقة قريبًا، وبكده ننهي فقرتنا الثانية ونقرّب لنهاية حلقتنا. قبل ما أختم حلقتنا في كلمة أخيرة النهارده للي بيسمعونا. في رأيِك يا نجوى، وبعد ما قُلتِ إن التغيير بيحصل لمّا الإنسان بيطلع الرحلة السعيدة بتاعته اللي بيعلى بيه بفكره، وبيقدر يبقى عنده وعي بنفسه أكتر، ومنها بيقدر يعرف إزاي يطوّر من نفسه من غير ما يحكم عليها أو يحكم على الآخرين. وطبعًا إحنا كمان داخلين على رمضان، والحلقة دي هتكون آخر حلقة قبل رمضان بإذن الله تعالى. ف فبعد كل ده، كيف ممكن للمرأة في أدوارها المختلفة، سواء كانت أم، ابنة، أخت، زوجة، صديقة، تتبنى عقلية الcoaching في التعامل مع نفسها أولًا ثم الآخرين؟ سؤال جدًا رائع. آمم، بما إنه الإنسان عايش يعني في الحياة كل يوم بيومه، أكيد بيقابل أشياء كثير ممكن تعجبه، ممكن ما تعجبه، يقابل ناس آمم، من برّا بيته وداخل بيته. أنا بعد ما تعلمت الcoaching سبحان الله نظرتي للأشياء كثيرة اتغيّرت، يعني كانت مثلًا تجيني بنتي تسألني سؤال، كنت زمان أدوّر لها إجابة. أحيانًا أحتار ما أعرف إيش أجاوبها بصراحة. آمم، الآن يعني صار قبل ما يجيني إجابة أو نصيحة، صار يجيني سؤال، فأبدأ أسأل بنتي أسئلة أو أسأل أي شخص لجأ لي أسئلة معيّنة،
ألقى الإجابات من عنده أفضل، لأنه هو قاعد يعطيني من حصيلة أفكاره على حسب عمره، على حسب وعيه، على حسب قدرته الفكرية. يعني لمّا الشخص كان بالأول يعطي advices ونصايح ويجاوب على أسئلة، طَب أنتِ هذا الشيء أنتِ عشتيه، ممكن الشخص هذا ما يقدر يستوعبه أو يتقبّله، يمكن هذا الشخص أصغر من عمرِك إنه يفهم حتى فكرتِك. آآ لكن لمّا صار في أسئلة وهي صارت تجاوب من طريقتها الخاصة ومن وعيها الخاص ومن عمرها الصغنون، صارت الأجوبة كثير أكثر ملائمة لعمرها، وكثير فيها قناعة أكثر لأنها من طرفها جاية. آمم كذلك لمّا أنا أمُر في مواقف معيّنة أحتار فيها أو شيء، ألاقي نفسي قاعدة أسأل نفسي أنا مع نفسي يعني، بغض النظر عن الأشخاص اللي حواليني، قبل لا أقعد أحكم أو أتضايق أو أقعد مع نفسي شوية، أسأل نفسي كم سؤال، ألاقي نفسي قاعدة calm down، أنتِ قاعدة تجاوبي نفسِك إنه وصلتِ لهذا الحل، ده معناته هذا الجواب. الcoaching ساعدني كثير في حياتي الشخصية، ومع اللي حواليني من أهلي وزوجي وأخواني وبنتي الحمد لله. الحمد لله. يعني نقدر نقول الوصفة السحرية بتاعتِك يا نجوى إن إحنا قبل ما نتكلم نسأل، قبل ما اهم. نبدأ ننصح نسأل، وإحنا بالضبط. بنسأل نسمع، فلمّا نسأل ونسمع هنوصل للحل المثالي اللي بيساعدنا إحنا وبيساعد غيرنا. فرائع يا نجوى، وبكده نكون وصلنا لآخر حلقتنا، وأحب أختم الحلقة بتوجيه الشكر طبعًا لضيفتنا وفارستنا النهارده. حقيقي استمتعت معاكِ، وأتمنى يكون مستمعينا كمان استمتعوا. بجد شكرًا ليكِ وشكرًا لمستمعينا على وقتهم معانا النهارده. ومستمعينا ما تنسوش تعملوا share للحلقة ولايك للصفحة، واللي ما لحقش يسمع الحلقة من الأول ما فيش مشكلة، الحلقة بتكون موجودة على الصفحة بعد ما نخلص، واستنوا الكليبات اللي بننزلها عن أهم لقطات الحلقة بعد كام يوم من إذاعتها. شكرًا لِك رشا، شكرًا لِك لينا، شكرًا على هذه الفرصة الجميلة اللي أعطيتوني إياها على أساس إني أكون معاكم في هذا الحوار الجميل. يعطيكم ألف عافية. ويعافيك يا رب يا نجوى. يعني أحب أسهل لكم الأمور وأقول لكم إن مقاطعنا وكليباتنا وفيديوهاتنا وحوارنا مع نجوى اليوم اللي انتوا سمعتوه واستمتعتوا بيه هيكون على صفحة الفيسبوك، ما تنسوش تعملوا لايك، وهيكون هنا على صفحة الانستجرام، ما تنسوش تعملوا فولو، وعلى قناة اليوتيوب بتاعتي ما تنسوش تعملوا اشتراك. واللي فيكم يحب يعرف عن فارستنا أكتر وفارستنا أيضا أكتر وإيه قصتهم، الموضوع سهل، زوروا الموقع www.standingtallwithout.heels.com عشان تعرفوا طرق الشراء المختلفة للكتاب، أو تواصلوا معانا على صفحة الفيسبوك أو الانستجرام ونرتب لكم أفضل طريقة للحصول على النسخة. وفي النهاية أسيبكم مع كلمتنا المأثورة wherever you stand, stand tall, you don't need heels, you just need a goal. ونقولها بالعربي: في ميادينك أنت فارسة، لا حاجة لك إلى جواد، يكفيك شغف فغاية فرسالة. كانت معكم اليوم رشا العجوز ولينا التميمي، وفارستنا النهارده كانت نجوى المدني. واستنونا في حلقة جديدة من سلسلة حلقات الخاصة بالكوتشنج وأسرار التغيير، وفارسة جديدة وكوتش جديد في برنامجنا، برنامج Standing Tall Without Heels. وإلى اللقاء.